واش الاخوان كيدايرين لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا في هذا الفيديو هذا؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هذا الفيديو هذا الاخوان نهضر لكم على احسن خمس افلام تاع الانيميشن اللي كانوا الصراحه عجبوني وتفرجت فيهم. صراحه هاد الافلام هادو كانوا من انجح الافلام اللي كانوا دازوا في التاريخ الاخوان. فقبل ما نبداو اللايك والاشتراك فيلا بينا نبداو في المقطع ونوريكم على هاد الافلام هادو الاخوان ونقول ليتس جو. فخامس فيلم معنا الاخوان الا وهو فيلم ديال شريك. سلسله تاع افلام شريك. الصراحه هاد الافلام ديال شريك كان من انجح الافلام الصراحه اللي كانوا دازوا. اللي هو هذاك الغنى الاخوان اللي كنتو كتعرفوه الاخوان. الصراحه هذاك من الفيلم ديال شريك كان ديك الساعه من انجح الافلام كان داز ديك الساعه في ذاك الوقت. حيت ديك الساعه الفيلم ديال شريك كنتفرج فيه شحال هادي الاخوان في اليوم ديال 2006 4 2007 الاخوان. كان كيبدا ديك الساعه في ام بي سي 3. والقصه ديالو الاخوان كانت كتحكي على قصه ديال شريك اللي هو الخضر كيعيش وحيد في واحد المستنقع وكيحب العزله والهدوء، ولكن حياته ديال ديك الساعه تقلبات ملي كان جمع ديك الساعه المخلوقات القصص الخياليه ديال المستنقع. اللي بغى يساعد الحريه ديالو خصو يوافق شريك على نقل الاميره فيونا. وديك الساعه كينطلق شريك مع الرفقه ديالو المزعج اللي كيضحك بزاف اللي هو الحمار، وخلال الرحله ديالو كيكتشف مشاعر عمرو كان متوقعها. ديك الساعه كان مكتشف الاسرار المدهشه على الاميره. وبالنسبه للصراحه المميزات ديال الفيلم ديك الساعه اكثر القواعد تاع القصص الخياليه. ديك الساعه الشريك هو قلب المفاهيم التقليديه، حيت ديك الساعه كيلمح في السخريه لعده الشخصيات والقصص من انتاج ديك الساعه ديال ديزني. ديك الساعه الاسلوب الرسوم المتحركه الجديد ديك الساعه استخدموا الفيلم تاع السي جي اي كيخلي الاطفال والكبار كيتفرجوا في هذا الفيلم هذا. والصراحه هذا الفيلم ديال شريك كان خد جائزه الاوسكار، خد ديك الساعه جائزه افضل فيلم ديال الرسوم المتحركه. ديك الساعه اول سنه تمنح فيها هذه الجائزه هذه عام 2002. الساعه حققت اكثر من 484 مليون دولار عالميا. بطل الافلام الامريكيه عام 2020. هذا الفيلم ذو اهميه ثقافيه وتاريخيه وجميله. رجع تاع الفيلم ساعه ديال شريك يروح على ديك الساعه سلسله تاع افلام تاع شريك بحال شريك 2001 شريك 2004. ديك الساعه الشريك تاع فورد اردي اللي هو الجزء الاخير. وديك الساعه افلام مشتقه كاين واحد الافلام اخرين مشتقه للشخصيات بحال ديك الساعه القتل تاع بوبسي دو اللي كنتو عارفينه. ومن اشهر المعقولات ديالهم الاخوان بحال والشريك تا هو قال لك الغيلان مثل البصل لديهم طبقات. صراحه هذا الفيلم هذا الصراحه افلام ديال الشركه الاخوان كان الصراحه ناضي بزاف ونصحكم تفرجوا فيه اللي كان باقي ما فرجش في هذا الفيلم هذا. واخا انه هو قديم ولكن انه كان كيجينا من احسن الافلام اللي تفرجت فيهم الاخوان. ندوزو الرابع فيلم عندنا الاخوان. والصراحه انا الفيلم اللي كان عجبني الصراحه فيه داروا فيه حتى المسلسل ديالو وكان كيعجبني لواحد الدرجه راه الاخوان راه ما يمكنش. وهذا الفيلم هذا الاخوان نقول لكم هو فيلم تاع التنانين فرسان قريه سبور او هاو يو تو دراغو، يعني كيف ترويض التنين. السلسله ديال الافلام تاع التنانين كيف ترويض التنين صراحه ناضي بزاف ومن احسن الافلام اللي شفتهم الاخوان. صراحه الاخوان القصه تاع كيف تروض التنين صراحه هذا من انجح القصص اللي كانوا دازوا في التاريخ الاخوان. وبالنسبه للقصه ديالو كاين القصه كدور حول حازوقه اللي هو شاب فايكنغ ضعيف في البنيه كيحاول يثبت نفسه امام القبيله ديالو بصيد واحد التنين، ولكن بعد ما يصيبوا تنين نادر بزاف اللي هو غضب الله كيكون مع ديك الساعه واحد العلاقه صداقه. وكيكتشف في الاخر كيكتشف ان التنانين ماشي كما كيعتقدها الفايكنغ. وديك الساعه ترشح الاوسكار لافضل انيميشن وافضل موسيقى. ديك الساعه كاين فيه ثلاث اجزاء، الجزء الاول والجزء الثاني والجزء الثالث الاخوان. صراحه الجزء هذا من ثلاث اجزاء من احسن الاجزاء اللي كانوا نجحوا الاخوان. بالنسبه للتنين ديالو اللي هو غضب الليل اللي هو هو عنده ذكاء عالي بالسرعه وعنده القدره على الاختفاء وطلقات تاع البلازما. العلاقه مع حازوقه هو صداقه خالده كتشبه تقريبا بعلاقه تاع الولد والكلب ديالو الوفي. بالنسبه للعالم ديالو اللي هو عالم تاع بيرك اللي هي الجزيره تاع الفايكنغ الرئيسيه. والعالم بالنسبه للعالم الخفي اللي هو مكان واحد المكان اسطوري كيختبئ فيه كاع التنانين بعيد عن البشر. وبالنسبه للعادات ديال الفايكنغ كانت كتعتمد على قتل التنانين الا ان غير حازوقه النظره ديالو. بالنسبه للجوائز اللي حصلت عليها صراحه اكثر من 25 جائزه و100 ترشيح عالمي. مبيعات عاليه بزاف في صاله ديال السينما عبر المنصات الرقميه، وكانت كتصنف ديك الساعه ضمن افضل ثلاثيات انيميشن في التاريخ. بالنسبه لاشهر اقتباسات اللي كانت قال الاخر حازوقه: القياده لا تعني ان تكون الاقوى بل ان تعرف متى تصدق وتصدق. بالنسبه كاين واحد الانمي واحد الفيلم الاخوان كان مدوزو في سلسله تاع الافلام ديال ساعه التنانين.
وكيهضر بسم في الزوينه الاخوان كيعاود كيهضر لك على الاجواء ديال الفايكين والاجواء تاع التنانين كيفاش كانوا كيعيشوا معاهم. صراحه هذا الفيلم هذا زوين بزاف. ويلا ننتقلوا بين الفيلم الثالث الاخوان هو اللي هو سلسله الافلام تاع توري ستوري. توري ستوري زعما دوك الافلام تاع الموريكات الشخصيه ديال الالعاب الاخوان اللي كنتو عارفين الاخوان. صراحه هاد السلسله ديال هاد الافلام هادو كانت كانوا من انجح الافلام اللي كانوا دازوا الاخوان. والقصه ديالو كتدور على ودي اللي هي دميه تاع راعي البقر وهو المفضل عند الطفل الان اندي. لكن الحياه ديالو تقلبات راسا على عقب عندما ظهرت لعبه جديده حديثه تدعى بازياتير. ديك الساعه كان اول فيلم انيميشن طويل كان كيستخدم سي جي اي. ديك الساعه ترشح لجائزه اوسكار افضل سيناريو او انيميشن اللي كيترشح ليه. تاع الالعاب صراحه كانوا نجحوا بزاف لدرجه ان كانوا خدات المشاهدات العاليه بزاف. وبالنسبه للجوائز كان خدا واحد جائزه اوسكار فاز فيها في الفيلم تاع توري ستوريز الجزء الثالث والجزء الرابع بجائزه افضل فيلم انيميشن واول فيلم سي جي اي طويل في 1995 وكان اكثر من 2.9 مليار دولار ارباح على مستوى العالم. ديك الساعه كانت تقييمات عاليه بزاف. وتختبرت ديك الساعه اول فيلم للحفاظ على الارشيف الوطني الامريكي توري ستوري الجزء الاول. والمواضيع اللي كتناقش هذيك الساعه هذيك السلسله ديك الساعه كتعني زعما المعنى تاع الصداقه الحقيقيه الغيره والنمو الشخصي الخوف من النسيان الانتقال من الطفوله الى النضج العطاء والتضحيه. وبالنسبه له واش كاين شي جزء خامس من هذا الفيلم هذا الخامس كاين حيت تم الاعلان ديالو رسميا من قبل ديزني المتوقع ان الصدور ديالو سنه 2026. ما عرفتش نفس التفاصيل ديال القصه هذه بعد ولكن توم هانس اكد باللي قال لك لا غادي ترجع السلسله هذه. كانت من انجح الافلام كانت داز في تاريخ الاخوان حيت فيه ديك الساعه 4 اجزاء الجزء الاول والثاني والثالث والرابع. الصراحه ننصحكم تفرجوا فيه وشوفوا الراي ديالكم في هذا الفيلم هذا. يلا ندازو ننتقلوا للفيلم الثاني. هذا الفيلم الجزء هذا ديال هذا الفيلم هذا الصراحه ناضي بزاف وننصحكم انكم تفرجوا فيه. اللي هي القصه بالنسبه للقصه ديال هذا الفيلم هذا تاع مولان. دور الاحداث ديالو حول الفتاه الصينيه تدعى مولان بشجاعه وذكيه بزاف وكتنكر في زي وتتنضم للجيش الامبراطوريه بدل من الوالد ديالها اللي شره بزاف. بعد ما صدر الامر الملكي كيجبر على كل العائله على ارسال رجل واحد للدفاع على الصين ضد الغزوات تاع المغول بقياده شانيو. وكان رغم المخاطر الهائله اللي كتسعى لها مولا باش تثبت لنا الشجاعه والشرف لا يقتصران على الرجال وتحقيق الانجازات العظيمه بذكائها وشجاعتها. بالنسبه للرسم ديالو تم الانتاج ديالو باسلوب تقليدي مزدوج بعض المؤثرات الرقميه واللي هي متطوره بزاف في ذاك الوقت خاصه في المشهد تاع الانهيار الثلجي. وبالنسبه للجائزه صراحه ترشح جائزه الاوسكار افضل موسيقى تصويريه وديك الساعه فاز بجائزه افضل انجاز فردي في التحرير وترشح لعده جوائز غولد غلوب. وبالنسبه للقصه ديالي هي مستوحاه من اسطوره صينيه قديمه بزاف تدعى هو مولان. هي بطله حقيقيه ظهرت في قصيده تاريخيه كتسمى بلاد اوف مولان كيعاود التاريخ ديالها للقرن الخامس ولا السادس ميلادي. وبالنسبه له واش كاينين شي نسخ اخرين من هذا الفيلم هذا بس فعلا نعم كاين غير نسختين في هذا الفيلم هذا. كاين فيلم تاع مولان الجزء الثاني اللي كتكون التكمله ديال اللي كيكون فيه التكمله ديالو وصدر في عام 2004. وكاين واحد الفيلم اخر اللي هو كان خرج في 2020 اللي هي نسخه واقعيه بزاف من ديزني وكاين بلا موتو اللي هو داك التنين ولا ما كاين حتى شي اغاني وتغييرات كبيره بزاف في القصه. بالنسبه لهاد القصه ديال مولان صراحه كتعاود على القصه تاع الحروب تاع الصين العظيم ديك الساعه اللي فاش كانوا الغزوات ديال المغول فاش كانوا استخدموا الصين في ذاك الوقت. ومن هنا كانت واضحه الحروب بزاف. وبصراحه القصه ديالو كانت كتعطيك واحد الحماس وكتعطيك واحد الراي الصراحه اللي كتشوف زعما كتشوف القصه ديال الصين اللي كانوا كيعيشوا في ذاك الوقت والامبراطوريه وهذا كامل. يلا هذا هو الفيلم عندنا الاخير. والفيلم اللي عندنا والفيلم الاول الاخوان والاخير اللي عندنا الصراحه وانا اللي كيعجبني بزاف الاخوان الا هو فيلم ساعه تاع رالف. الصراحه في السلسله ديال الافلام هذه كاين غير جوج اجزاء صراحه. الافلام ديال رالف الاخوان اللي هي واعره بزاف واحد الدرجه ما يمكنش ننصحكم الاخوان تفرجوا فيه وشوفوا الراي ديالكم الاخوان. صراحه الفيلم هذا زوين بزاف اللي هو كيفرج اللي هو واحد البطل اللي سميتو لارف كيكون في واحد الداخل ديال واحد اللعبه هذه. وبالنسبه للقصه ديالو الاخوان
كدور في اللي هو رالف اللي هو الشرير في اللعبه تاع في لعبه قديمه كتدعى سميتها فيكس فيليكس. ولكن ديك الساعه كان سائل من ديك اللعب الدور الشرير، وبغى يولي ان هو باغي يولي بطل محبوب بحال فيليكس، واللي هو بطل ديال اللعبه. وفي المغامرات ديالو عبر الالعاب الفيديو داخل عالم ارتيك كينتقل رالف من اللعبه الى الاخرى محاوله باش يثبت انه اكثر من مجرد مدمر. وفي اثناء الرحله ديالو كيلتقى واحد الفتاه صغيره تدعى سوبر راش، اللي هي تعتبر من الشخصيات المنفيه والمزعجه في اللعبه. وتما تلاقاو كيشكلوا ديك الساعه واحد الصداقه قويه بزاف، وكيحاولوا يستعيدوا المكانات ديالهم في العالم ديالهم الخاص. وبالنسبه للرسوم والتحريك، استخدمت ديزني ديك الساعه واحد التقنيه تاع انيميشن متطوره بزاف كتجمع بين اسلوب الالعاب الكلاسيكيه والرسوم ثلاثيه الابعاد الحديثه، وبعض المشاهد فيها تحية مباشره للالعاب الكلاسيكيه بحال ستريت فايتر ولا باكمان ولا سنيك بيت. الصراحه بحال هاد الالعاب هادو صراحه فادروا فيك كونغ فايتر غادي تجينا ناضيه. المهم، وبالنسبه للجوائز الاخوان صراحه ترشح لجائزه الاوسكار كافضل فيلم رسوم متحركه، ولكن الساعه ما فاز فيها. وفاز بجائزه انمي اندور لافضل سيناريو وافضل اخراج، ونال على ارشاد كبير من نفوذ الجماهير على حد سواء. والخلفيه بالنسبه للخلفيه والافكار، فيلم يعكس على عالم الالعاب من الداخل، وكيطرح فكره ان الشخصيات في الالعاب عندها حتى عندها المشاعر والادوار اجباريه ما كيختاروهاش. كتحتوي على رسائل قويه بزاف على تقبل الذات والبطوله الحقيقيه والصداقه. وساعة تم الاصدار جزئين في هذا الفيلم هذا، اللي هو لارف المدمر، والجزء الثاني اللي كان خرج 2018 اللي هو لارف يقتل حمل الارتينيت. ديك الساعه لارف كيمشي للعالم ديال الارتينيت واحد مغامره كبيره بزاف. وصراحه الفيلم الجزء الثاني ناضي بزاف، كيرجعك زعما كيفاش كيشوفوا العالم ديال الارتينيت كيفاش داير. صراحه هذه السلسله ديال رالف المدمر كانت صراحه من عجباتني، كانت اكثر الافلام اللي كانت الاخوان، وننصحكم الاخوان تفرجوا فيه، خصوصا الجزء الثاني. الجزء الثاني الاخوان راه قتلني بالضحك الاخوان، خصوصا فاش رالف غادي يدخل العالم ديال الارتينيت وغادي يدمروا. صراحه غترجعوا تشوفوا داكشي كامل اللي غادي تعيشوه معاهم. صراحه هادشي اللي كاين عندنا الاخوان في السلسله ديال هاد الافلام هادو. الصراحه نتمنى كامل انها تعجبكم الاخوان، وهي الا كانت عجباتكم ما تنساوش تضغطوا على زر اللايك والاشتراك، والا كانت عجبتكم بحال السلسله هذه قولوها لي في الكومونتيرات، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو لي في راسكم.